Bonsoir tout le monde, comment allez-vous? Alors dans cette vidéo, je vais vous parler de ma transition capillaire où je vais essayer de vous insérer quelques photos comme ça vous allez voir comment ça s'est passé. Alors je vais vous parler vraiment dès le début. Dès mon enfance, j'avais toujours les cheveux bouclés. J'avais des cheveux bouclés. ما كنتش je les portais pas au naturel حيت vu l'entourage اللي كبرت فيه ما كانش un encouragement من mes proches ولا من المدرسة ولا من les gens que je connaissais à l'époque donc voilà كنت ديما كان je le portais toujours en chignon donc انا درت le chignon j'ai commencé à attacher mes cheveux en chignon من البريمير حتى lycée vraiment donc هذا كان هو le look ديالي vraiment le chignon. Et voilà, donc après c'était le primaire, toujours pareil, le collège aussi, donc le collège, j'essayais de porter mes cheveux comme ça bouclés, des boucles très bien définies vu que ما كانوش كان صايبهم voilà, donc كانوا les boucles très bien définies mais voilà, c'était pas bien vu. Surtout في المدرسة اللي كنت فيها ولا الكوليج اللي كنت فيه دونك سيتي فيو كوم انديسيبليني انا كنا كنشوفوا لي جون كي بورت لور شوفو او ناتوريل سوا كينكي هير ولا دي شوفو بوكلي ولا اي شوفو خارج لو ستيريوتيب دي شوفو ليس كان كيتعتبر شعر خايب دونك فوالا دونك هذاك لو تيب دو شوفو كان كيتعتبر لا بيرسون كانت كتعتبر كوم rebelle. Donc voilà, donc après au lycée et je voulais changer de look, donc je voulais changer vraiment de tête. Je me suis acheté un lisseur, c'était vraiment une faute très grave, très grave. J'ai regretté vraiment. Donc بديت كنليسي مي شوفو دونك ما كنتش كنبروتيجيهم دو تو دونك كنخرج من الدوش باقيين فاسكين تري ديزيدراتي vu que je n'utilisais que du shampoing donc des fois j'utilisais فيري دونك فيري ديال الماعن باش شعري ما تزيدش دغيا باش توني لو كو حتى لا فين د لا سيمين. Donc voilà. Qu'est-ce que je passais le lisseur sur mes cheveux ou mes fesses. Donc vraiment qu'est-ce que je me الحراق mais ما كنتش كنديها فيه. Donc واحد الوقيته ولا لي قد هكا من شعري فريمون قد هكا من شعري ولا كامل بيض بلي بوينت ولا بيض بلي بوينت اي صافي قطعته كامل. Donc بقى لي ان كاري تو كور حتى هنايا مي صافي كملت كنليسي شعري وبدا كيتقطع ليا منه دونك فوالا كان مقطع شعري منه مهرس كامل من لا غاسين حتى لا بوينت هو مهرس كامل دونك ما كنتش عارفه شنو ندير بيه وانا شوي دو جون اللي ما كيحملش لي شيفو يكونوا مدرين دونك سوبورتي فريمون با سا ابري فوالا سيتي en 2014 صافي ما بقيتش حامله شعري je voulais retourner au naturel بغيت مي شوفو بوكلي مرة أخرى مي ما كانوش كيتبوكلاو دو تو كانت زغبة غير زغبة ليس مي شوفو فريمون ايتي ليس دو شي ليس بحال دي باكيت كوم سا. ابري مشيت لواحد الكوافور جي كوبي مي شوفو درت ابيكسي كات ولا درت دي بيك شوب فوالا حيت شعري كامل سيتي اون كوب لا غارسون دونك حيت شعري كامل. Et après ما كنتش كنتهلا فيه بزاف دونك j'utilisais des produits très siliconés باش يديسيبلينا فوالا انا هذاك لو روندو ما كانش كيعجبني ملي كانت كوب كارسون كانت زوينه مي ابري ملي كتبدا الطوال كتكون صعيبه شويه دونك فوالا قطعت شعري كامل باش نلقى مي شوفو بوكلي ابري مي سيتي با لو كا دونك vu que je prenais vraiment pas soin de mes cheveux كانت صاحبتي كانت واقفه بحال هكا وانا جو فولي فريمون دو فوليوم مني وصل لحد هنايا شعري جيسي دو بوكلي مي ما كنتش كنعرف نخدم بيه دونك انا جو فولي كو دو فوليوم كنت كنخلي شامبو شاطري في شعري كوم سا كيولي من فوق قد هكا مي ما كيكونوش لي بوكل ديفيني دو تو. ابري ما كنتش كنعرف نغافريشيه دونك كنت كنغسل شعري كل نهار انا كنحاول نغسل شعري باش نخدم بيه alors que دابا كنخليه حتى سيمانه كامله وان بوكلي دونك ما كانتش شي حاجه
كثيره زعما في يوتيوب اللي غادي تعلمك. دونك ما كانوش شي حوايج اللي كيعلمونا في يوتيوب. كنت كنخرج من الدوش كنستعمل فوطه عاديه ديال الجسم كنحك شعري بحال هكا. جو مي تروفي بزاف لي فريزوتي هكا على شعري كامل. دونك سيتي فريمون با بو افوار. دونك صافي ملي بان ليا شعري هكا رجعت كندير لي دي بروشينغ. دونك قطعتو كاري حتى هنايا. وهاد المره كنت كندير دي بروشينغ عند لا كوافوز. مي واخا هكاك ما كانش ان غران شونجمون. دونك شعري كانوا محروقين. ابري اون 2017 ولا 2018 قطعت شعري كامل. دونك فوالا قطعتو عاوتاني حتى هنايا باش نعتني به. دونك هاد المره حيت الحراره كامله. دونك اي سورس لا شالور حيت من شعري. فوالا 4 شهور صيبت شعري. ابري ملي صيبت شعري ما عجبنيش هو لي سو طويل. قطعتو كاري حتى هنا عاوتاني وبديت كنصيب فيه. دونك بحال ما درت والو عاود حرقتو عاوتاني. اي ابري حتى لهاد العام en septembre 2019, donc le 13 septembre, j'ai décidé d'arrêter la chaleur définitivement. Donc voilà, définitivement. بديت كندير بروتين تريتمنت كل مره في السيمانه. دونك ابري وليت كنديرو كل شهر. فريمون توجور دي ماسك ناتوريل. ما كنستعمل حتى حاجه كنشريها من برا. كلشي كنصيبو هنايا. كنصيب كيفاش كنغسل شعري في الدار. ما كنصيب مي زابري شامبوان في الدار. ماي ديب كونديشنرز في الدار. دونك كلشي كنصيبو عندي في الدار. كوم سا كنبقى سور ان ما كايناش شي حاجه اللي فيها باد كيميكالز اللي غادي تخرج لي على شعري. دونك فوالا كل سيمانه كندير ديب كونديشنرز. فوالا دونك كنحاول نبروتيجي بدي زويل سورتو لي بوانت. دابا جو نو بروتيج كو لي بوانت مي افون فريمون كنت كنبروتيجي الزغبه كامله من لي ساكريسيون اكستيريور. كنت فريمون كنت كنتهلا في شعري بزاف. درت بزاف لي تريتمون ليه. كنت كندير دي بان دويل باردون. وكنت كنصايب واحد الويل باقي كنخدم به اليومين هذا. دونك سنوريكم الوصفه شي مره. وهكا كيفاش زعما جي ريكوبيري مي شوفو. سيتي با ان بروسيسوس ديال شهرين ولا شي حاجه. ça m'a pris vraiment beaucoup de temps. à chaque fois je voyais le changement. كان شي كيفرحني بزاف. دونك كل شهر كنت كنشوف الفرق ما بين الشهر الاخر. وهذا الشيء كان كيفرحني. دونك ما تفقدوش الامل. vos cheveux finalement غادي يرجعوا ليكم. فريمون كاينين مراحل بساط اللي كنتي هضرت عليهم اللي الا تبعتوهم فريمون غادي يرجع لكم شعركم. و على بروشين ان شاء الله.